بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى
عند